واحد بروجرام واحد تابك. مش المعوجة قسما بالله. السلام عليكم خاوتنا، كيما عودناكم واش يكون في الوزارة رانا نحط لكم ان شاء الله باذن الله جديد. كاين سلعه يعني ربي يبارك ما شاء الله، كاين اللي دخلت جديدة ربي يبارك. دخلونا هادو تاع العرايس باذن الله، دوكا وصل وقت رمضان، وقت العرايس دوكا. امليك يعني ما شاء الله ممسومة تاني ربي يبارك. les modèles في ال trois pièces هادي. هاك الصندوق هذا في الكبير، إيه ما شاء الله هذا ربي يبارك ما شاء الله. واحد كبير واحد صغير، هذاك هو، واحد تاع الذهب وواحد تاع تعرف يعني هام ليك ما شاء الله. واحد تاع الدراهم، واحد تاع الدراهم الله يبارك. Les poufs واش كاين؟ دخلونا السلة هذه ثاني ما شاء الله، يعني سومه ربي يبارك 100,000 ما شاء الله. عندنا les poufs هادوما ثاني كاين باقينا غير في ال rose هادوما تاع 100,000 ثاني، هادو ربي يبارك يعني ما شاء الله ثاني خلاصونا les couleurs، بقات لنا غير في ال rose 100,000. هاي سومه ما شاء الله، سومه 100,000 زوج هكا 200,000 تاع صالون ما شاء الله. وعندنا هذا الموديل تاع 10,000، هامليك هادو كيفاش يجوا صبنا لهم الحل. هاي هادي 10,000 تجي فوق les poufs هادوما، هاي ليك 10,000 تحط فوق les poufs هكا، ما بوف ما يتوسخش يعني ما شاء الله. 10,000 دير الحبة هذه، زوج حبات 20,000. عندنا ال bonnet ثاني تاع 20 ثاني ما شاء الله. عندنا ال jeté دخلت هذه les modèles، دخلت حوسوا عليها، ورينا les couleurs واش دخلت parce que كانوا يحوسوا عليها اليوم ان شاء الله. هاي كاينه هذه، هاي متواجدة في القرية في بازار الجنة en face البلدية. jeté هذه حوستوا عليها بزاف، جبنا منها، عطيني حبه مفتوحة يشوفوها، كانوا بزاف يسقسوني عليها. est-ce que غدوه لا كاينه، غدوه باذن الله كاينه. les couleurs تاعها كامل ربي يبارك ما شاء الله كامل دخلوا. هاي ليك كاينه les modèles، les couleurs فيها ثاني خير كبير. عندنا السربيته ثاني هذه ما شاء الله كبيرة وصغيره 160,000. هذه الموديل السربيته فوطه، وافتح لي شو السربيته رضوان واش دخلنا فيها. هذه سربيته كبيرة وصغيره، هذه صغيرة تاعها وكبيره تاعها. هاي ليك ما شاء الله كبيرة ثاني ربي يبارك ما شاء الله كبيرة يعني. هاي ليك ما شاء الله 160,000 في زوج ب 160,000. زيد واش عندنا سربيته، كاين سربيته خير كبير، سربيته يعني ما شاء الله les modèles تاع سربيته. مرحبا بكم، رانا متواجدين في القرية في بازار الجنة en face البلدية. عندنا هذا الموديل ثاني تاع couette هذه، هذا الموديل تاع couette couvre-lit. هذا الموديل ثاني شباب بزاف تاع 520,000. ام les couleurs اللي فيه دوك نوريكم وحده مفتوحة، هاوليك واش فيه les couleurs، هادو les couleurs تاوعو. ايه ما ننساوش تاع الطعيمه، هاي ديك طرشونه 3 ب 40,000. عندنا هذا الموديل ثاني تاع الشهرة، هذه 6 مخايد وثلاث مطارح ب 130,000. سومه ثاني ربي يبارك ما شاء الله. هذا الموديل ها ال couvre-lit، هذا couvre-lit couette هذه ما شاء الله، هذه تاع 520,000. les couleurs تاعها كامل ما شاء الله، les couleurs تاعها كامل كاينين فيها double face.